السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير ومتهنيين في حياتكم. بدينا بوصفات عيد الاضحى ان شاء الله. اول حاجة ربي يتقبل منا صالح الاعمال. اول حاجة بديت بها هي كاطو. نعرفوا بلي في العيد انا يعني عن نفسي كما نقولوا ما نحبش ندير les gâteaux compliqués ولا les gâteaux، نحب حاجة خفيفة نستقهوا بها ونتلايموا بها. هذا الكاطو البنات اول كاطو بديتو، وهذا الكاطو واش راح نحتاج؟ نحتاج 250 غرام تاع زبده، نحتاج كاس sucre glace، اكيد الكاس المعروف اللي موجود في كل بيت جزائري، وعندنا ثلاث حبات فرماج. هنايا الجبنة ولا الفرماج لازم نخيروا النوعية المليحه باش ما تجيناش، كاين نعرفوا كاين فرماج يجي مالح بزاف ولا يجي فيه بنه، يعني نختاروا النوعية المليحه. راح نخدم كامل هذا، درت sucre glace، fromage والزبده، نخدمهم كامل. تحب تخدم بيدها تخدم اكيد، وإذا تحب تخدم كيما انا ب la spatule تخدم حتى نتحصلوا على كريمة. بعد ما نتحصل على هذه الكريمة راح نزيد حوالي 3 مغارف، هنا ما صورش، يعني تزيد 3 مغارف كاوكاو محمصين ومطحون بودرة، يعني مطحون رقيق. زدت زوج حبات بيض واكيد la vanille. راح نكمل الخلط، يعني هنا غير ب la spatule تقدري تخلطي، ما كان تستعملي يديك. راح نكمل كامل الخلط حتى نتحصل على خليط متجانسة هذه. وهنايا بعد ما خلطت كامل هذه المكونات اللي قلنا 250 غرام زبدة، كاس sucre glace، ثلاث حبات جبن ولا فرماج جبن اللي هو زوج حبات بيض، 3 مغارف كاوكاو، la vanille اكيد. نبدا نزيد في الفرينة، هذا الكاس الاول تاع الفرينة، راح نعبر لكم بالكاس اللي عبرت به sucre glace. هنا راح نزيد مغرفه، يعني حوالي مغرفه صغيرة تاع ولا نص paquet خميره الحلويات. هنا زدت الكاس الثاني، حوالي هنا راح تدي لكم حوالي 5 كيسان، انا استعملت 5 كيسان، واكيد راح ترجع الكل فرينه. راح نكمل كامل، يعني نخلط ما نعجنش، دائما القاطو البنات ما يحبش يتعجن. راح نلمه، راح نزيد الكاس الثالث، يعني حوالي 5 كيسان ادت معي هذا، وراح نزيد الكاس الرابع ثم الخامس. يا درا نتوما بديتو في تحضيرات عيد الاضحى؟ ان شاء الله ربي يتقبل منا، هذا ما كان صالح الاعمال. بالنسبة لهذا القاطو البنات انا كنت درتو، وهنا راح نزيد الكاس كما قلت لكم تديكم 5 كيسان. المهم انا هذا القاطو ما درتوش كامل، كاين اللي درتو وجدتو، والكميه اللي راح نخليها للعيد درتها في يعني porte-manger ولا علبة محكمة الغلق ودرتها في الفريغو. كي يلحق العيد ان شاء الله اذا لحقنا راح نفتح وندير له الماء كما قلت لكم. للعيد ان شاء الله راح نكملوا التزيين تاعو. هنايا كنت قلت لكم درتنا 5 كيسان تاع فرينه. بعد ما ليمت العجينة تاعي درتها هنايا كريات حوالي 25، 26 حتى 28 غرام. هنا اللي حبت البنات تحب ديرهم كريات، تحب ديرهم اصابع، انتي والشكل اللي بغيتي. هنايا درتهم في ال four، اكيد تشوفوا الطابول داو ديك التحميره ان شاء الله عليهم من التحت، وزدت شعلت لهم من الفوق ثاني حمارو، والكاطو تاعي راه واجد. هنايا بالنسبة للكاطو هنايا بعد ما طاب، اذا حبيتي ديري له معجون وهو سخون ديري له معجون، الا حبيتي تخليه كيما انا خليته حتى برد كامل ومن بعد سخنت العسيله يعني مليح، وراح ندير الكاطو تاعي في العسيله. ولا حبيتي ديري له العسيله في الاول، ما اكيد العسيله تاعك خليها بيضة، عفوا خليها باردة والكاطو سخون، يعني باش يتشرب، باش العسيله تدخل في الكاطو تاعنا. سواء كان الكاطو سخون العسيله باردة، اذا كان الكاطو تاعنا بارد العسيله تاعنا تكون سخونة باش الكاطو تاعنا يتعسل ولا يتشرب مليح. هنا بعد ما عسلته راح ندير له الكاوكاو. هنا الكاوكاو اكيد concassé، يعني ماشي مطحون رقيق شوية. راح نزيد نكمل معايا الحبات. هنا اللي تحب دير noix de coco البنات دير له المعجون، دير له noix de coco، تحب دير له شوكولا، يعني انتي. وما حبيتي ديري. انا نعطيك الفكرة والعجينه والتزيين يرجع لك. هنا تقدري تقسمي، يعني شوية ديري له شوكولا، شوية ديري له كاوكاو، شوية ديري له noix de coco. راكي درتي ثلاث انواع ولا ثلاث اذواق من حلوة واحدة وبعجينه واحدة. راح نكمل كامل الحبيبات. هنا كنت خليتهم يعني يتعسلوا، نخلوهم يتعسلوا مليح. ندير الكاوكاو هنا البنات بعد ما كملت كامل الكمية اللي كنت درتها، وكمية كنت خبيتها ان شاء الله للعيد الا كنا من الحيين والا كتبنا ربي. ها هو البنات هنا الكاطو تاعنا بعد ما درتو في صحن التقديم، يعني في les كيسات الصغار هادو. هنا تحبي هكا بالكاوكاو وديري له هكا des touches بال chocolat، يعني خطوط بالشوكولا، ثاني يجي بزاف ويجي المنظر تاعو شباب. البنات ان شاء الله الكاطو تاع اليوم يكون عجبكم، او وصفه اليوم من وصفات عيد الاضحى ان شاء الله، حلويات عيد الاضحى ان شاء الله تعجبكم. ما عليا غير نقول لكم تهلاو في روحتكم في فيديو اخر ان شاء الله. واش فيه واش ما فيهش العالم ربي. البنات او حاجة واحدة بنقولها لكم، ما تنساوش ال j'aime وما تنساوش l'abonner. راح نقسم لكم حبه هنايا، نسيت البنات الفيديو مازال ما خلاص، راح نقسم لكم حبه. شوفوا البنات يعني واش نقول لكم، طرية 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 بالذوق ما شاء الله. في امان الله.